السلام عليكم. هاي محطة المترو اللي بباب الإمام الجواد سلام الله عليه. هذا باب الإمام الجواد، شوفوا، وهاي المحطة هم بعدهم جاي يشتغلون بيها، بس هي فتحوها، بعد انفتحت. هاي محطة الإمام الجواد، منها تنزل. هاي نزلنا 10 امتار جوا القاع. باع، انتظروا وياي. هاي نزلنا 10 امتار جوا القاع، وهاي ال10 الثانية اللي راح ننزلها. باوع، هاي 10 امتار هم ثانية راح ننزلها. هاي ال10 امتار الثانية راح ننزلها هم جوا القاع، راح هاي يصير 20 متر. هاي 20 متر نزلنا جوا القاع، وبعد راح ننزل 10 امتار همينة، ابقوا ويانا. وهاي 10 امتار ثالثة وهمينة جوا القاع. هاي 10 امتار جوا القاع ثالثة، يعني 30 متر جوا القاع. مترو 30 متر جوا القاع. زين، المفاعل النووي ايش قد يخلونه جوا القاع؟ 300 متر، 500 متر، يجوز 1000 متر همينة. باعوا هاي المحطة، شوفوها، محطة باب الإمام الجواد سلام الله عليه. هاي محطة باب الإمام الجواد اللي هو هذا الخط الثالث. شوفوا، هذا الخط الأول اللي هو مال الفرودگاه، المطار، ويروح الوكيل آباد. يروح، شوفه ايش كاتبين، وكيل آباد هذا، شوفه. وذاك الخط الثاني اللي هو من طبرسي، هذا طبرسي، شوفوا الخط الثاني من طبرسي ويروح الكوسنج وذن السوالف. زين، وهذا الخط الثالث اللي يروح الميدان شهداء. هاي ميدان شهداء. هذني هنا. تريد تروح هسه انت مثلا للمطار، تركب منه وتنزل ببسيج، تنزل ببسيج وتروح للمطار، او تريد تروح الوكيل اباد هم تنزل ببسيج وتروح الوكيل اباد، نهاية الخط الاول. تريد تروح الكوسنجي مثلا، همين تصعد منه وتروح البسيج، خوش، وتجي تمشي تنزل بشريعتي، تنزل هنا وتجي الكوسنجي. هاي كوسنجي. يعني من وين تريد تروح من هنا هاي المحطة. زين، شارك المنشور رحم الله والديكم. المناطق السياحية، بارك ملت، الفرودگاه اللي هو المطار، وكيل آباد اللي هي مثلا طرقبة وشانديز وشالديرة، بحيرة شالديرة، تروح بعد خواجة ربيع. زين، كلهن منا، خواجة بصلة الهرة وكلهن منانا. هذا خواجة ربيع، شوفه شوفه، هذا خواجة ربيع. باوع، تروح الميدان فردوسي، تروح مثلا تروح هنا تنزل فلسطين، تروح جامعة فردوسي. جامعة فردوسي هنا موجودة. زين، يلا مع السلامة.